بكم؟ انا ça va الحمد لله. خير، حتى هي لاباس عليها، هي كتفرج فيا، حاطه واحد شوية البنان جالسة كتاكل فيه. ودابا بغيت نصوب ليها واحد الماكلة كنت شفتها في سميتو في التيك توك، فيها البروكولي والبطاطا والفرomاج، كديرها في الفران، كديرها صبيعات، حيت دابا ما بقاش كتبغي تاكل ليا الماكلة جاريه، ما بقاش كتبغي purée لا والو، ولات كتبغي شي حاجة اللي كتشدها بايديها. حتى انا مزيانه ليا نيت، مزيانه تاع انا تاكل بوحدها، وكنخليها واخا راه واحد التماره من مورا، راه ماشي ساهل بحال التصاور، راه كتولي الدنيا كاملة الارض مع كتلوح في الارض، الماء القرعة ما عرفتش انا كيفاش كتبقى تلعب بها كتلعب بها كتحل. المهم هذاك الكاس اللي كان عندي زوين باش كتشرب من الكاس محلول، درتو في stérilisateur، ديما كنديرو وما عرفتش شنو وقع وتفرقع، دابا قال لحتو تفرقع، ما بقى زوين. كان ديال العود، دابا خصني ناخذ لها شي واحد غير ديال السيليكون، ولكن هذاك زوين مع كتشد من السيليكون، ملي كيتشد كيبقى يلعب. هذاك الاخر لا، زوين ديال العود. دابا كنعطيها غير القرعة اللي فيها، بلاتي نوري عليكم، كنعطيها غير هادي. وعندي واحد الكاس اخر ولكن هذاك مازال كبير، مازال ماشي l'âge ديالها. ايوا صافي، دابا خليكم معايا، انا غادا نوجد ليها ميكله، غنخليها ليها حتى لهاديك 6 ولا 7، حيت كنعطيها غير جوج وجبات وسناك. ايوا انا وجدت الطابليه، اللي شاف الطابليه يقول الحداقه، انا والحداقه في جهة. عرفتوا انا ما عرفتش، لا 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 لا، عرفتوا انا اش واقع لي هاد الايام، كنحرق الماكلة ما عرفتش علاش. بلاتي نوريكم، سميتو بالضحك، ماشي عرفت نشوف الضحك، كتكون شي مسطيه. شوف ماشي نوريكم الاخر، المقله الاخر. المهم خديت انايا هذاك هادشي، غنخليه حتى من بعد. ما عرفتش مالي، عرفتي كنكون كندير شي حاجة وكنسى. البارح تاني، البارح بعد جوج مرات وقعت ليا، درت سميتو الباربه تسلق، سمعتها غوتات، مشيت نطلع عليها وانا نلقى وانا نسار انا واش دايرة شي حاجة. ثاني كنت درت، بغيت ندير ستيك، نسيت ومشيت ثاني، مشيت عرفت واحد الفيديو، كنت درت وكنت وريتكم كنصاوب ليها الماكلة ديالها، ثاني حرقت ليها الماكلة، داكشي اش موليتش لكم في الاخر. المهم ما عرفتش مالي انا هاد الايامات مع الحرق ديال الماكلة، وتا سميتو كنجي نبغى مثلا كنكون هازه شي حاجة ما كنعرفش، ما كنعقلش راسي فين غنديرها، كنكون هازه قرعه الزيت كنمشي نديرها في الثلاجة. المهم الله يصاوب. او الواعره هي الطابليه حداقه زعما. ايوا يلا انا غادا نصاوب دابا على الله. المهم انا غندير هاد اليوم غادا نخدم الفران. المهم انا اليوم غادا نخدم الفران، ايوا على الله ما تحرقش ليا الماكلة. نجيب المول. غندير في هاد المول، بلاتي نغسلو، وندير البطاطا والبروكولي يتسلقو ونمعسهم، وندير معاهم فرomاج احمر وصافي. كنت باغا نوريكم، هذا هو اللي خديته باش نحيد الحراق. انا شفتو بزاف كيقولوا هاد Pink Stuff زوين، نشوفوا واش مزيان ولا لا ونقول لكم. هادشي هنا يحسن من بعد. المهم دابا درت ليها البطاطا تسلق وهي و درت ليها البطاطا تسلق هي و هذا هي والبروكولي. وانا ملي تلقوا على الله ما يتحرقوش، على الله ما يتحرقوش ليا اليوم. ايوا هذيك الساعة نشوفوا شنو نديرو. انا غادا ندير ليا شي ستيك وناخذ ليها انا من هذاك بحال الكغاطان، ناخذ منه ونزيد فيه مليحة، حيت انا كنطيب ليها دابا بلا ملحة بلا حتى شي حاجة وصافي. بقى حنا ناضيين، هذه هي الحداقه في ابها حلالها. ماما قولي ماما، قولي ماما، كتقول ماما ملي كتكون معصبة كتقول ماما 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 ماما. لا لا، لغة الاطفال. واخا هكاك كنحاول نهضر معاها، ما كنبقاش نقول لها تيتي ميمي ميمي كو، اش كنقولوا هم هم، لا، كنهضر بهضره عادية وكنهضر معاها بالدارجه. كنسولوني شي بنات واش كنهضر معاها بالدارجة ولا ب l'anglais ولا بهذا. بابا كيهضر معاها ب l'anglais وانا كنهضر معاها بالدارجة الدكاليه ديالنا، حيت ضروري نتعلموا اللغة ديالنا وضروري نتعلموا التقاليد ديالنا وكل شيء. انا بعدا contre، واخا دابا كنخلطوا حنا الهضرة ديالنا، حنا اصلا المغاربة كنخلطوا الهضرة ديالنا français دارجه. هذا مزيان الواحد يتعلم بزاف اللغات، ولكن اللغة الام باش تعرف تهضر مع ماما، مع العائله، مع الناس، خاصها تتعلم اكيد وتتعلم مزيان. داكشي علاش كنهضر معها دابا انا بالدارجه، وكنهضر معاها بالدارجة عاديه، كنقول لها كولي، هاكي، اجي، جلسي، صافي بحال هكا، باش ما نبقى ثاني نعاود نترجم ليها شنو هي تيتي، شنو هي نيني. صافي، وانا حطيت داكشي طيب، لقيتو كندير، درت alarme، الضحكه، درت alarme باش ما يتحركش. ما خصنيش ننسى، ما خاصكش ايمان تنساي. شنو كنت غادي نعاود لكم؟ جاني واحد السؤال، في واحد البنت سولاتني، ما عرفتش صيفطت لي هذاك السؤال، قالت لي شنو رايك في الزواج على 18 عام؟ وانا نتفكر ونقول نتفكر راسي ملي كانت عندي 18 عام شنو كنت كندير. كنت انا 18 عام كنت كنحس براسي طفله. انا اصلا دابا واخا كنحس براسي طفله، ما الزواج مسؤولية كبيره، ماشي لعب، خاصة فاش كيجيو الوليدات، صعيب بزاف. 18 عام اصلا باش تفكر في هذاك الموضوع، ما عرفتش كيفاش كاينين، الله يسمح، شي والدين كيبقاو يربيو ولادهم ولا بناتهم على انهم بحال كي كبر كتكبر كيولى في مخها انها الا ما تزوجات راها ناقصه، خاصها تتزوج. بحال كيكبروا فيها هذيك العقدة ديال الزواج من الصغر. par contre 18 عام راه مازال خاصها تقرا، مازال بزاف الحوايج، خاص الوعي ما كيكونش كامل، المخ اصلا ما كيكونش كامل. راه بعض المرات انا كنتفكر شي حوايج كنت كنديرهم في 18 عام، كنقول واش كنت بعقلي؟ شي يعني العقل كيكون، المهم الله بحال هكاك حنا دايرين. الانسان ما كيكبر، الانسان غادي محدو كيكبر في l'âge وهو كي تبدلوا فيه بزاف الحوايج. راه ماشي انا هي ديال 18 عام، وانا ماشي هي ديال غير العام اللي فات ولا ديال عامين هادي، كنبقاو نتبدلوا. المهم هادشي اللي كاين. وانا كنبقى نخدم مخي بزاف، كتولي واحد صاحبتي بوالعقول. نعاود لكم واحد story time ديال هذيك الخدام عقلي. عقلتوا هذاك الفيديو اللي كنت درت لكم قبل؟ كنت سمعت l'alarme ديال الحريق وقلت لكم راه ماشي ديال بصح. المهم بقى كيتعاود كيتعاود كيتعاود، انا نقول ونطل في ال couloir وانا نطل، كيبان لي داك الضو ديال باش الناس يخرجوا شاعل الخضر ديال l'évacuation. وانا نقول كيبان لي الثقيل، وانا نقول ويلي واقيلا بصح هادشي. نوضي يا ايمان. كنسمع هذيك اللي مع كتهضر كتقول المرجو عدم استعمال هذا المصعد واستعمال الدرج وهذا. انا ساكنة في l'étage 11. اشنو درت؟ مشيت قلت صافي، درت خيال في الحمام، حيت ما يمكنش نمشي في l'ascenseur، ما غنديرش ال poussette. درتها في الحمام، هزيت الرضاعه، قلت المهم هز الرضاعه، الحليب راه ساهل باش الا بغيت نشريه ولا هذا كان خاصني راه غادي نشري. المهم في نفس الوقيته سمعت الصوت ديال l'ambulance، صافي تيقت بان كاين الحريق. ايوا مشيت بقيت تابعه هذوك les signes الخضرين، مشيت للدروج، واخا انا ما كنتش عارفاهم فين هذوك الدروج. بقيت غادا غادا لقيتهم، بان لي الثقيل، كنقول ويلي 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 ويلي، كلشي هبط وانا بقيت واحله هنايا. ايوا بقيت غادا هابطة في دوك الدروج، هابطة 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 هابطه، ملي هبط هو يتقطع الضوء. بقى وصلت النص تقطع الضوء. انا نقول لا ايمان، انت ذكيه، الا شعلتي الضوء ومع كاينه العافية تقدر توقع شي حاجة مع الشرارات وداك الشيء. ايوا شعلت ال pile ديال التليفون وغادا هابطة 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 هابطه. عرفتو راه vraiment هذاك l'étage 11 بعيد. غادا هابطة هابطه، وخيالك دير ها ها واحد الدروج في شكل ماشي بحال الدروج العاديين، كيكونوا في شكل هذوك الدروج ديال الاغاثه. ايوا هبطنا، هذوك الباب ماما، هذاك الباب التحتاني ماشي كيخرج في هذاك الاقامه، كيخرج الزنقه. ايوا جيت نحل هذاك الباب، كنت فاهم واش تحل، نقول ويلي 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 يا ايمن وحلتي. تجلسي هنايا حتى واحد ما يجيب لك خبار. وكنشوف في الدروج كنتلفت وكنقول ناري الدروج كامل، نرجع نعاود نطلع. ايوا بقيت كنتفكر، انا نتفكر باللي الباب ديال ال parking ملي كنبغيو نطلعو كاين واحد ال bouton، وانا نديرها باش تبان لك ال bouton، وانا نتبرك عليها. خرجت ولا خرجت الزنقه، خرجت الزنقة ومشيت ورجعت لهذا، مشيت عند ال sécurité، قلت ليها واش كاينه العافيه؟ تقول لي لا، راه حنا دايرين واحد ال notice في هذا في l'ascenseur. قالت لي ما خديتي l'ascenseur؟ قلت لها وراه كتقول لك ما تاخذوش l'ascenseur، سير هبطوا في الدروج. تقول لي لا، راه حنا معلقين واحد notice بلي راه كنديروا واحد test باش كنشوفوا. ايوا ما نعاودش لكم، واحد 3 ايام ولا 4 ايام رجليا ضاريني vraiment، واخا غا الهبطه طالعه على الله كي داير، المهم الهبطه رجليا ضروني. عرفتوا داك الذكاء الخارق لا الواعره هي ديال ملي تقطع علينا الضوء، شعلت ال pile وما خديتش l'ascenseur. كون مشيت طليت، كون مشيت طليت هذا l'ascenseur كانت نلقى هذيك الورقة بانهم راه انا سميتو بانه راه test. ايوا واش نقول لكم، ايوا هذا هو الذكاء ديال اختكم ايمان. المهم راه صحاباتي يقدروا يقولوا لكم على الذكاء ديالي في les commentaires، قولوا لي نعطيكم feu vert. برافو عليا ما تحرقش. ها هو دابا من بعد ما تسلقوا، عندي هذيك la machine اللي كتبخر. شنو وقع؟ انني مشيت درت فيها الذكاء، ديما الذكاء، شريتها صغيره، قلت على ود بنتي ندير quantité صغيره، ولكن شنو اكتشفت؟ انني بعض المرات كنبغي ندير quantité كبيرة وندير في eh eh eh، si tu as de la joie au cœur tape les mains، si tu as de la joie au cœur tape les mains. كان شنو كنت كنقول؟ قلت لكم وكنبغي نديرهم ليها، نديرهم في الفريغو باش تبقى حلال حلال. كنبغي نديرهم لها في الفريكو باش يبقاو، بعض المرات كنكون غادا خارجه ولا هذا تجيني ساهله. du coup دابا سلقتهم. Si tu as de la joie au cœur, tape les mains, tin, tin. Si tu as de la joie au cœur, si tu as de la joie au cœur, si tu as de la joie au cœur, tape les mains. Si tu as de la joie au cœur, tape les pieds. Si tu as de la joie au cœur, tape les pieds. Hi, hi, hi. Hi, hi. Hi, hi. اسمي فلفول وأحب الفول وأحب كل أنواع الخضار والبقول، أما الدجاج فله أحتاج، وأما اللحم فسريع الهضم، والحلويات والطيبات تعطيني إياها إيمان بعد الوجبات. أحب كل أنواع الطعام لكني أخشى الوزن الزائد، لذا آكل بانتظام، وكل عائلتي تساند. اسمي فلفول. بعد المعازة، ولكن المعجزة اللي فيا باش تجبدها ما تجبدهاش اكيد، يعني غديو عليا نظرة خايبة، ماشي مشكل. ايوا دابا من بعد ما معسنا هادشي، نجي نحيد واحد. دابا من بعد ما معكتو مزيان نزيد فيه شوية زيت العود، نخلطو تا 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 تا. لا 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 لا، خيال يا خيال يا غزال يا دلال العين. ايه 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 ايه. دابا راه باغا تجي عندي. صافي ماما، صافي صافي صافي. بس تذوقي، نعطيك شوية الذوق، هاكي ذوق. فيه الفرomاج هذا خديته انايا ناقص ملح باش نديرو ليها. ها بنينه، غتجي بنينه، غتجي بنينه وناكلوها ياكي. المهم انا راه غناكلها معاها. كتجي بحال هكا، غادي نديرها في الفران ها هي اتوجد على الله ما تحرقش. بعدا راه تفكرت قبل ما نديرو في الفران خاصنا نزيدو بيضه، راه قلت لكم انا وليت كنسى. ليا ما حركتوش، ها هو دابا غادي نقطعو الطريفات باش تشدهم هكا بيديها، ونخلي ليا حتى انا شوية، وغندير انا واحد الحيمه sautée وندير منها طريف ديال هذا وشي fruits وصافي. المهم بلا ما نصور لكم الماكلة حتى نحط لكم في story. المهم معكم شهيوات وميشا. ويلي ويلي خبطت دابا من النرسه، بسم الله عليك. ماما كبيده زوينة. يلا نخليكم دابا ونقول لكم bye bye حتى la vidéo الجاية. ونخليكم دابا ونقول لكم bye bye حتى la vidéo الجاية. المهم باركوا لي انني ما حرقتش اليوم الماكلة، وديري لي bisou خيال. المهم كنصيفط لكم بيزوات بلاصة خيال، لا تعرفوا ميساج. bye bye.